السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة شهوات مع خديجة. اليوم ما شاء الله على بركة الله فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم ما شاء الله غنتقاسم معكم واحد الكيك اللي كيجي بارد، كيجي طبقات بالكراميل وكيجي يا سلام. بالمقادير متوفرة في كل البيت البنات. وهنايا البنات قبل ما نتقاسم معكم الطريقة ديال التقديم، كنتمنى اللي شافت القناة ديالي الاول خطرة تشترك والضغط على الاعجاب باش بقى يوصلها كل جديد اللي انا كنحط في القناة ديالي فضلا وليس امرا. وهنايا البنات غادي نبداو في التقديم ديال المقادير. عندنا هنا جوج بيضات يكونوا من حرارة المطبخ، وكنضيفوا عليهم واحد الكيس ديال الفاني، سكر فاني، وواحد نص كاس ديال السكر حبيبات. وكنخدموا مزيان هاد المقادير، هذا السكر حبيبات ديالنا مع البيض حتى تينسجموا لينا مزيان، حتى تيذوبوا لنا دوك الحبيبات ديال السكر مزيان. هاد الطريقه هذه ضروريه ديال البنات حتى تيكونوا على هذا الشكل هذا اللي موضح لكم في الفيديو. وكنضيفوا لهم واحد نص كاس ديال الزيت نباتيه تدريجيا، كنضيفوه غير بشويه بشويه، وكنزيد وكنخدموا المقادير ديالنا. وهنايا البنات من بعد ما خدمنا الزيت مع السكر مع البيض غنضيفوا عليهم واحد الكاس ديال الحليب يكون على حرارة المطبخ. وكنضيفوا الحليب ديالنا تدريجيا وكنخلطوا مزيان. وهنايا البنات غادي نضيفوا انا النواشف ديالنا. وهنايا البنات غتاخد معنا الكيكه ديالنا جوج كيسان ديال الدقيق الابيض خاص بالحلوى، ما كيكونوش عامرين بزاف، العبار بالكاس ديال العنبه. وكنغربلوا الدقيق ديالنا، وكل كاس البنات كياخد بالغرام، كياخد 100 غرام. هنا البنات غادي نزيدو نص الدقيق، تنضيفوه تدريجيا تنضيفوه تدريجيا حتى تنحصلوا على القوام اللي حنا محتاجين في الكيكه ديالنا. وكنزيد وكنضيفو الكاس الثاني. الكيسان تيكونوا ممسوحين، ما كيكونوش عامرين بزاف. كتاخد معنا جوج كيسان كيسان ديال العنبه. كل كاس تياخد لينا 100 غرام ديال الدقيق. وهنا غادي نضيفو واحد الشاشيه ديال الكاكاو من فئه 7 غرام. يمكن لكم الا استعملتوا كاكاو المر يمكن لكم تستعملوا معلقه كبيره ديال الكاكاو. وهنا كنغربلو ضروري كنغربلو النواشف ديالنا يا البنات باش ما كيبقاو ليناش الحبيبات لداخل ديال الكيكه ديالنا. وهنا من بعد ما ضفنا الكاكاو غادي نضيفو جوج خمارات حمرين من فئه 8 غرام، كل خماره الوزن ديالها 8 غرام. وكنغربلوها حتى هي. وهنا غادي نخلطو النواشف ديالنا مع جميع السوائل اللي درنا في الكيكه ديالنا، الحليب والزيت والسكر. وكنخدموهم مزيان، كنخدموا مزيان الكيكه ديالنا بالطراب اليدوي. كنخدموا مزيان حتى تنحصلوا على القوام اللي حنا محتاجين في الكيكه ديالنا. وهنا البنات شوفوا من بعد ما خدمناهم القوام اللي تحصلنا عليه تيكون على هذا الشكل هذا. خص يجيكم القوام ديال الكيكه ديالكم على هذا القياس هذا اللي موضح لكم في الفيديو. وكنكتبوا عدد 8 ما كيختفيش بسرعه. وهنا السر باش كتجينا الكيكه ديالنا هشيشه ورطبه كنضيفوا لها واحد المعلقه ديال الخل الابيض او الخل العادي اللي متوفر عندكم. وكنزيد
نخلطو حتى تينسجم لينا داك المعلقه ديال الخل مع الكيك ديالنا. وشوفوا البنات هنا القوام اللي كنتحصلوا عليه ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف بزاف. هذا القوام هذا نوضح لكم في الفيديو باش كيجي الكيك ديالكم طالع وكيجي هشيش من الداخل. وهنايا البنات غادي ناخذ واحد الصحن ديال الفران. هنا عندي هذا المول هذا، يمكن لكم ديروه في اي مول متوفر عندكم. كنكونوا دهناه بالزبده وفرشنا ليه ورقه الزبده. وهنا من بعد ما كنديروها في المول البنات كنقادوا ليها الوجه ديالها على هذا الشكل هذا، كنحركوها غير باليدين وكندخلها من طبيعه الفران اللي كيكون مسخن من قبل واحد 2 دقائق ولا، والنار كيكون ناقص، وكنديروها غير من الفوق حتى طيب ونرجع معكم. وهنايا البنات من بعد ما طابت لينا الكيكه ديالنا من بعد ما حيدناها من الفران، وهنا شوفوا القوام ديال الكيك ديالنا يا البنات كيجي محمر وكيجي رطب يا سلام. وهنا البنات غادي نسقيو الكيك ديالنا الطبقه الاولى، غادي نسقيوها بواحد 4 كاس ديال الحليب. يمكن لكم تسقيوه يمكن لكم ما تسقيوش، انا كنسقيها بواحد 4 كاس ديال الحليب حيت الكيك ديالنا كيجي هشيش ورطب ما يحتاجش كاع يتسقى. والكيكه كتكون سخونه والحليب كيكون بارد. وكنديروا على الكيكه ديالنا واحد السيركل بهذا الشكل هذا اللي موضح لكم في الفيديو، وكنحاولوا نقادوا الكيكه ديالنا مزيان في هذاك السيركل، وكنجيو كنسقيوها بهذاك 4 ديال الحليب. وهنايا البنات من بعد ما سقينا الكيكه ديالنا كنردوها على الجنب وكنجيو كنوجدوا طبقه ثانيه ديال بالفلو ديال الكراميل والحليب. وهنا كنحتاجوا فيها البنات 4 الكيسان ديال العنبه ديال الحليب. الا درتو العبر بنص كديروا نص سيطرو ديال الحليب وكتزيدوا عليه نص كاس ونص ديال الحليب. هنا درنا كاس الاول كنضيفوا هذيك 4 الكيسان في واحد الكاسرونه، وكنديروا عليهم واحد 3 المعالق ديال السكر حبيبات. 3 المعالق ديال السكر حبيبات كتجي الحلاوه معتدله هي هذيك. 3 المعالق ما كبارش بزاف. وكنجيو كنديروا واحد 3 المعالق ديال النشا الذره. 3 المعالق البنات يكونوا عامرين مزيان. يمكن لكم تستبدلوا النشا بودره كريم باتيسير. كنديروا 3 المعالق ديالنا ديال النشا. وكنجيو كنديروا 2 علب ديال الفلو. هذا الفلو يا البنات اللي كيدير درهم ونص. الا استعملتوا الفلو الكبير كديروا غير فلو غير باكيه وحده وكتنقصوا من الكميه ديال السكر. كنديروا غير معلقه وحده ديال السكر ديال حبيبات ديال السكر، حيت الفلو ديالنا الكبير كيكون حلو كيكون فيه السكر. وهنا من بعد ما كنديروا الفلو ديالنا وكنحركوا هنا جميع النواشف ديالنا مزيان على البارد، عاد كنديروهم فوق النار. ضروري كتحركوهم حتى يذوب لكم الفلو ديالكم والنشا. عاد كنديروهم حتى يذوبوا لنا هذوك الحبيبات، عاد كنديروها فوق النار. ومن بعد البنات ما كنديروها فوق النار كنبقاو على التحريك المستمر حتى تتعقد لينا الكريمه ديالنا يا البنات. ما كنحبسوش عليها من تحرك حتى تكون على هذا القوام هذا موضح لكم في الفيديو. وكنحيدوها مباشره كنضيفوا لها واحد دانيت ديال الكراميل. يمكن لكم تضيفوا واحد يمكن لكم تضيفوا 2. انا درت ليها غير واحد. هاد دانيت البنات كيزيد ليها واحد المذاق للكريمه ديالنا يا سلام.
وتيعزز لينا داك المذاق ديال الكراميل في الكريمه ديالنا. ومن بعد ما كنضيفوا داك الضانات كنحركو مزيان بالخلاط على هذا الشكل هذا حتى تينسجم لينا الضانات ديالنا مع الكريمه ديالنا مزيان. وكنجيو هنايا البنات مباشره كنديروها فوق الكيكه ديالنا. هنا كنصبوها فوق الكيكه ديالنا، ما كنخليوهاش تبرد. الا بردت لينا غتعقد لكم في الكاسرونه. وكنصبوها على هذا الشكل هذا فوق الطبقه الاولى ديال الكيك ديالنا، تكون يدكم شويه خفيفه حيت دغيا حيت فيها الفلو دغيا كتنسجم لينا الكريمه ديالنا. وكنحاولوا نقادوا ليها الوجه ديالها بواحد السباتيل او المعلقه، كنحاولوا نحركوها حتى تيتقد ليها الوجه ديالها على هذا الشكل هذا اللي موضح لكم في الفيديو. وكنخليوها فوق سطح العمل حتى تنسجم لينا مزيان الكريمه ديالنا. وكنجيو كنديروا الطبقه الثانيه. الطبقه الثالثه كنحتاجوا فيها واحد نص كاس ديال الماء، وواحد كيس ديال الفاني، وواحد المعلقه ديال، وهنايا البنات واحد فلو ديال الكراميل. هذا الفلو هذا ديال كيكون متواجد عند البقال بدرهموس، هذا هو اللي كنستعملو. كنديروا البنات ما كديروش كاس ديال الماء، غير نص كاس ديال الماء باش ما كيتسيح لكمش الطبقه الثالثه ديالكم باش كتكبوها فوق الطبقه الثانيه. وهنايا البنات غادي نديروا واحد المعلقه ديال السكر حبيبات، وكنحركو مزيان الفلو ديالنا والسكر حتى تيذوب لينا الفلو ديالنا مزيان في الماء. عاد كنديروه فوق النار. وهنايا البنات كنديروه فوق النار وكنبقاو على التحريك المستمر على هذا الشكل هذا نوضح لكم في الفيديو. غير كطلع لينا الغليه الاولى كنطفيو عليه. هنايا البنات شوف غاد كطلع لينا الغليه صافي كنطفيو النار ديالنا. وهنايا البنات الطبقه الثالثه ما تكبوهاش مباشره، نخليوها تدفى لكم شويه، عاد كنكبوها فوق الطبقه الثالثه. الا كبيناها مباشره كيكون سخون بزاف كيخسر لينا الطبقه الثانيه ديالنا. كنبقاو عليها بالتحريك حتى تنقيتوه بيدينا. كنلقاو دفا، عاد كنديرو على الطبقه الثانيه ديالنا. وهنا الطبقه الثانيه ديالنا كتكون انسجمات، كتكون شاده راسها مزيان. وكنجيو كنضيفو عليها الطبقه الثالثه. كنضيفوها البنات تدريجيا، ما كنضيفوهاش في خطره واحده باش ما يخسرش الطبقه الثانيه ديالنا. وكنحاولوا نقادو ليها الوجه ديالها بواحد المعلقه او سباتيل. كنحاولوا نحركو بهذا الشكل هذا حتى توصل لجميع الجوانب. وهنا البنات وكنخليوها على سطح العمل حتى تحيد من هذاك البخار، تتبرد شويه. كنوليو كندخلوها للثلاجه ديالنا. وهنايا البنات من بعد ما دخلناها للثلاجه كتكون بردات. وكنجيو باش نحيدو ليها الاطار، كناخذ واحد السكين كندوزوه على الجوانب بهذا الشكل هذا اللي موضح لكم في الفيديو. وكتكون من طبيعه الحال تتكون الكيكه ديالنا بردات في الثلاجه على الاقل واحد نص ساعه ولا ساعه. ونشوفوا هنا البنات كنحيدوا لها الاطار بكل سهوله. وهنا البنات كيجيو واحد الطبقات اللي كيجيو متماسكين ما بيناتهم، الطبقه ديال الكيك اللي كتجي خفيفه الاولى، وهذيك الطبقه ديال الكريمه بالحليب مع الفلو كتجي واحد النكهه يا سلام. وهنايا البنات غادي نجيو نزينوها بواحد، انا كزينتها انا غير بهاد النجاره ديال هاد الشوكولاته هذا اللي كيكون منجور، اللي كيكون بالالوان. يمكن لكم تزينوا بالمتوفر عندكم، كل كيزين على حسب الذوق ديالو.
وهنايا البنات من بعد ما زينا الكيكه ديالنا غادي نجي نتقاسم معكم واحد الطرف باش تشوفوا كي تتجي من الداخل. كتجي البنات كل طبقه كتجي منسجمه على الطبقه الاخرى، وكيجي واحد الكيك اللي كيجي بارد يا سلام. وهنايا البنات ما الكيكه ديالنا ما كطيحش مكلفه، كطيح غير بالمقادير البسيطه متوفره